مساء الخير حبيباتي، صحة غداكم. بارطاجيو شوية ال live يطلع. أمي أبي أهلين. البنات بارطاجيو شوية ال live يطلع. وكالعادة اللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page تعاود تتفرج، واللي حابة تعاودو تعاودو. هاي البنات بحيت. دينا سلام. هاي البنات زيدوا طلعوا شوية. أمينة وعليكم السلام. هاي البنات طلعتوا عاودتوا هبطتوا. هيا هيا ندى عبدي. طيب لا noir ولا ال rose. البنات هذه هي les modèles تاع العيد. شوفوا البنات هذا الموديل في ال rose. La couleur تاعو روعه. هذا راه فيه les tailles لبس من 44 حتى ل 50. هذا les tailles تاعو من 44 حتى ل 50. شوفوا la couleur راهي ما تبانش مليح، بصح la couleur تاعو تحفة. حطينا الاسعار حبيبتي، ديري capture ال modèle اللي يعجبك ابعثي لي نعطيك ال prix كالعادة كيما مالفين. هذا كنا فيه les tailles من 44 حتى ل 50. ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live باه يطلع. نروحوا للموديل الثاني noir. كاين البنات ثاني هذا الموديل ثاني روعه. هذا راهو يلبس من 42 ثاني normalement حتى ل 48 50. هذا من 42 حتى ل 48 50. موديل تحفة روعه في اللبسه تاعو. tissu تاعو خفيف وبارد. Même هايل هايل في اللبسه تاعو. امينه بن عيسى، نغلقوا على 6:30 حتى ل7، بصح انتي toujours ديري حسابك على 6:30. Pas de confiance. سلام سلام، ديما في القمه حبيبتي، شكرا. Chanel noir toujours حطه حبيبتي، شكرا. شوفوا البنات، هذا الموديل ثاني هايل في اللبسه تاعو، كي تلبس يبان. قلنا les tailles لبس من 42 حتى لل 50. زيدي ندى. Rose noir، دوك نعطيلكم السلعة كامل اللي دخلت. شوفوا البنات هذيك الاناقة، هذا الموديل تحفة تحفة، هايل هايل، تشوفوه في القمه. انا هذا الموديل عجبني بزاف. هذا ثاني راهو يلبس من 42 حتى لل 50، 50 ممكن يجي 52. هذا الموديل هايل هايل هايل. دوريها ندى. شوفوا البنات الظهر تاعو كيفاه جاي. شوفوا روعة هذا الموديل، انا صراحة عجبني بزاف. شوفوا فيه la fente من تحت. عاودي دوري. هذا البنات قلنا les tailles تاعو من 42 يلبس حتى ل 52، normalement 52. صاي ندى. البنات ندير لكم دورة خفيفة حتى نكملو. Chanel noir، حطيتي les claquettes اللي قلت لك؟ ايه يا اخي حطيت في la page ودرت ال live. البنات بارطاجيو شوية ال live يطلع. نعتيلي ونعمش تخليتيلي ال bleu. ايه بصح راهو يلبس، لازم تجي وتقيسي. جلابات taille 60 كاين؟ لا اختي ما كانش 60. البنات اقعدوا معنا دوك نكمل لكم. شراكي دنيا مسعي وعليكم السلام. البنات كاين ثاني هذا الموديل، هذا راهو standard، يعني يلبس les tailles كامل، هذا يلبس حتى ل 60 عادي. ثاني موديل روعة. هذا ثاني موديل هايل. وائل عايشك بقداش الروبة noire؟ حبيبتي ديري capture ابعثي لي دوكا نخلص نجاوبكم كامل. هذا ثاني موديل هايل ويلبس، يعني يلبس من 40 حتى ل 60، يلبس les tailles كامل. هذا زيدي نضع. كاين ثاني البنات هذا الموديل ثاني روعة، ثاني standard، يعني يلبس حتى ل 60 ولا أكثر. هذا ثاني موديل هايل. شوفوا البنات، هذا ثاني راهو يلبس les tailles كامل كامل، يعني من 40 وطلع حتى ل 60 ولا اكثر، parce que standard ولباس، ولبستو تحفة هايل في اللبسة تاعو. زيدي ندى. الفار كاين البنات ثاني هذا الموديل. هذا فيه les tailles يلبس من 40 حتى 48 50. هاي يلبس من 40 حتى 48 50، يعني موديل لباس. روحي ندى شوفيهم البنات، دوك نكمل لكم. نعطيلكم شوية les chemises. البنات هذا ثاني الموديل راهي دخلت ال noir تاعو، راهي عاودت دخلت. اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي. دوك نكمل لكم les robes تاع العيد. هذه البنات بقات حبه واحدة تلبس 44 46، تحفة في اللبسه تاعها روعه. هذه ثاني بقات حبه تلبس 44. هذا ال jumpsuit ثاني بقات حبه 40. البنات اقعدوا معنا دوك نكمل لكم. دوك نعت لكم البشامه قمابيل. الحجة واش راكي؟ لاباس بخير؟ صحتك بخير؟ الحمد لله. قلنا كاين هذا الموديل دخل. كاين في la couleur هذه. كاين ثاني هذا. كاين ثاني هذا. كاين ثاني هذا. كاين البنات هذا. كاين هذا. كاين هذا. كاين هذا. les pointures والله كل موديل وش بقى، ما على باليش واش كاين les pointures. كاين ثاني هذا. كاين هذا. كاين البنات ثاني هذو les modèles. كاين ثاني هذو les sandales. البنات les ballerines راهم solde 250,000. Les pointures اللي بقاو 37 وحبات فيهم 38. Les ballerines راهم 250,000. Les pointures اللي بقاو كاين 37 و 38، ما على باليش موديل ولا زوج بقاو فيه 38. قلنا غير les ballerines اللي راهم solde، مش les sabots. Les ballerines بقاو les pointures 37 وموديل ولا زوج بقاو 38. هادو هما les modèles تاع les ballerines. هيا صاحبتي سلام عليكم، bye bye. عايش راني وليت فيرسي ثاني باش جبني شنو قلت لها؟ قولي لي ما تعرفي ان شاء الله كي تجيني. راني ما فيرسيت والو، جيت ديت العباية ان شاء الله باذن الله. هيا bye bye بسلامه. هيا نقدر نكملو. هيا نكمل لكم. البنات طولت عليكم، الله غالب. شوفوا كاين هذا الموديل ثاني في الفرساس. هذا راهو يلبس من 42 حتى ل 50. وين هالحجة هي؟ روحي شوفي لها ندى الكات جيك ال blanc. شوفي لها الكات ندى هاي. تحبي تقيسي قيسي normalement تجيك. قلنا هذا الموديل يلبس من 42 حتى ل 50. الدنيا مسعي قالك ندى ما تطوليش. الله غالب حاجة يعني فوق. زيدي موديل اخر. زيدي تاع تيكل ندى. شوفوا البنات ثاني هذا الموديل روعة هايل هايل. هذا جاي شغل midi. شوفوا الله يبارك به بزاف بزاف بزاف. شوفوا هذا راهو فيه les tailles من 40 حتى ل 48. هذا من 40 حتى ل 48. قلبية لورا. شوفوا البنات هذا الظهر تاعو. معليش نضحك برك، تستاهلوا كل خير. على بالي طولت عليكم. شوفوا هذا الموديل تحفة. هذا الظهر تاعو، عاودي قلبية من القدام. وشوفوا البنات هايل هايل هايل. هذا ثاني موديل روعه. زيدي la couleur الاخرى تاعو. هذا شغل جاي في ال vert. وهذه la couleur ال deuxième. شوفوا الله يبارك هايل. هذا الموديل ثاني مليح بزاف. اولادي قرة عيني تحفة تحفة تحفة، صح تحفة. عاودي قلبي ندى من هي البنات. هذا الظهر تاعو، عاودي قلبي من قدام. شوف موديل هايل. هذا les tailles تاعو من 40 حتى ل 48. وماذا بكم اللي يعجبها موديل تجي. دنيا مسا هذه تهبل. غدوه ان شاء الله نجي ندي وحده ان شاء الله. مرحبا بيك. ماذا بها تجي يهبل ما شاء الله. راح زيدي موديل البنات. les modèles تاع العيد الكبير على بالكم بلي ما كانش les modèles بزاف، parce que يخدموا بزاف les modèles في العيد الصغير. صافي خرجوا كيما نقولوا موديلات قليله. هذو هما les modèles يعني اللي عجبوني وجبتهم لكم. الباقي كامل معاودين تاع العيد الصغير. هيا شوفوا كاينه هذه simple جاية standard. هذه جاية simple en même temps مليحة هكا للبحر ولا même يعني في الدار ولا جاية simple. دوريها. جاتك ضيقه الحاجة؟ خلي دوك نقلبوها. زيدي موديل اخر دوك نقلبوها. claquettes، ها عندي claquettes وشوفي. إيه. عليكم السلام. هيا ندى. كاين ثاني البنات هذا كيما الموديل تاع ذاوين، وشني مخالف في ال motif، ثاني جاي standard، يعني يلبس les tailles كامل و simple. هذا راهو ال prix تاعو 480. هذا واللي قبله قلبي ندى. زيدي. كاين ثاني البنات هذا الموديل ثاني روعة هايل. شوف هذا راه فيه les tailles من 38 حتى ل 44، يلبس من 38 حتى ل 44 هذا الموديل. قلبي هنا البنات اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي. زيدي. شوفي كاينين هذوك les modèles دخلوا الموديل اللي كان هنا ما نحرش ولا هذا. كاين ثاني البنات هذا الموديل ثاني روعه. شوفوا راني نحط لكم البوس باه يبان لكم. هذا فيه les tailles من 40 حتى ل 46. هاي noir برك. دوريها شوفوا ظهرها البنات، هذه ثاني تحفة. نحطها لكم البوسه باه تبان لكم روعه روعه. هذه فيها les tailles من 40 حتى ل 46 تلبس. زيدي ندى. يعني فيها les tailles قداه تحوسي؟ صغيرة. هذيك اللي هنا صغيرة ولا؟ الان شوفي الان، هاي الان وينها؟ هذه صغيرة. خلي خلي هذه couleur فيغا. صح هذاك الموديل زيد راه. نجيب كل موديل. ها هي كارا. فيها la taille هذه. 4 محمد اكيد. كاين البنات ثاني هذا الموديل في الفيرساس. فيه ال noir وفيه البيج وفيه ال gris. هنا هادو كميتي. تحبسي للطفلة. ما يجيبهاش. ما يجيبهاش صغار. كاينه ثاني البنات هذا الموديل ثاني دخل جديد. شوفوا كيفاه جاي. راني نحط لكم ثاني ملبوس تشوفوه. البنات اللي ما لحقتش بال live تعاود تتفرج، راني نخليه لكم في la page. راح يزيدي ندى. كاين ثاني البنات هذا الموديل هايل هايل مليح ثاني هكذا البحر ولا ما على باليش كل وحده كيف تحب تلبسو. تحفة تحفة تحفة. كاين bleu غالب عليه ال rose وكاين اللي غالب عليها ال bleu. ها هي البنات la couleur الثانية، هذه ثانية روعة هايلة هايلة. زيدي وينهم؟ هذه الباج، هذيك فيها، ليه ما جبتيهاش؟ كون جبتيها قاصد. هذوك فيهم، دوك نشوف لك la taille الكبيرة. انا من بعد ونعاود نتفرج ال live، والله راه عندك الحق. ال live تاع اليوم راهو شوية. كاين ثاني هذه البنات ثاني مليحة هكذا كيما قلت لكم البحر ولا كش مع عفسه. شوفوا تتجبد منها بالخيط ومعها الفولار تاعها، ها شوف معها فولار تاعها. هذه ثاني هايلة، و les tailles هذو راهم standard. هاي خفيف هذاك. شوفي les modèles الاخرين ثاني خفاف. راح زيدي ندى. هاي شوفي لي ولا les modèles. دوك نشوف لك دقيقة الحج une minute. كاين ثاني البنات هذا البرنوس ثاني روعه هايل هايل صباغي. قلبي ندى، شوفوا الظهر تاعو. البرنوس راهو دخل فيه deux motifs، هذا ال motif زيدي ندى ال motif ال deuxième. وكاين البنات هذا ال motif فيه deux motifs البرنوس. قلبي هذا ثاني باهي بزاف. زيدي وصلنا للأناقة. شوفوا الجلابة هذه روعة تحفة تحفة تحفة. ال tissu تاعها ثاني ما عندي ما نقول، هذه هايلة. هذه البنات راهي من 46 حتى ل 52، هذه تلبس من 46 حتى ل 52 les tailles تاعها. راني نحطها لكم ثاني ملبوسة صاية ولا مازال؟ راحي دوكا نكمل وحدي. شوفوا البنات كاين ثاني هذا الموديل الصباغي، شوفوا جاي simple évasé ثاني هايل. كاين ثاني هذا، هذو راهم فيهم les tailles من 40 حتى ل 46 يلبسوا. شوفوا la forme تاعو. هذو هما les modèles اللي دخلوا معنا البنات. اللي قعدت ان شاء الله العشوه نعاود لكم ال live parce que جا live متقطع، sinon عاودوا تفرجوه وعقبوه وخلاص. نتمنى تزورونا ومرحبا بكم كامل كامل. البنات نخليكم عاودوا تفرجوا ال live وشوفوا les modèles مليح، وماذا بينا تزورونا. مرحبا بكم كامل. نعطينا les pochettes اللي يجيو مع العبايات. البنات وكنخليكم هيا بسلامه ونتلاقاو في ربحكم كامل ومرحبا بكم.